عطفا على الموسم هذا لنادي الشباب، أقول يعطيهم العافية صراحة اللاعبين، الجهاز الفني، الجهاز الإداري، الجهاز الطبي ما قصروا. الجمهور، ممكن جمهور الشباب كان يعني مطلعين على هذا الوضع وشايفين هذا الوضع اللي احنا فيه في هذا الموسم. ما نقول إلا إن شاء الله بإذن الله نعيد عدتنا من الآن للموسم الجاي، وبإذن الله بتواجد أو بحضور وتكاتف لهم القائمين على النادي بإذن الله راح يرجع الشباب للوضع الطبيعي بمشيئة الله. احنا كنا نازلين الملعب يعني نفكر لا أكثر ولا أقل في حفظ ماء الوجه لنا، ونلعب مباراة يعني شريفة لا أكثر ولا أقل. كان طموحنا احنا في الفوز، ولكن حصل كل شيء في الملعب، ومبروك لفريق الهلال يستاهلون، واحنا نقول ان شاء الله باذن الله قلت لك الموسم الجاي باذن الله. ظروفنا هذا الموسم كانت صعبة يعني، الحمد لله على كل حال انه يعني النادي يعني احنا احسن كثير من اندية اخرى عندها يعني مستقرة ماليا وفي كل شيء، بس يعني هذه الامور انا ما ابغى ادخل فيها، لكن يعني لو اكيد انا متأكد يعني انه لو نادي اخر كان حاله اسوء بودي يعني اولوية، انا قلتها واعيدها، اولوية لنادي الشباب حتى لو كان في عروض اخرى ولا شيء، بس اولوية لنادي الشباب باذن الله.